احنا هون بالصناعة محل جافي وعلي. ضوء الازيرا سيارة متواجدة ونسبتها جدا كبيرة موجودة بالبلد. تمام. على سبيل المثال هذا ضوء الازيرا حقه 70 دولار عندنا. تمام. اسعارنا قريبه جدا من اسعار كوريا، لانه نحن مثل ما بيقولوا من المستورد الى المستهلك مباشرة، ما في وسائط. حتى بكوريا عندنا مكاسر خاصة فينا، يعني نحن عندنا بكوريا بميناء ايشون، تمام، في عندنا مكاسر خاصة هي اللي عم تورد لنا هي القطع. نحن اليوم على رخص السيارات واستيرادهم بشكل كبير، وصار عندنا بحماه كمية كبيرة، بيقولوا لك المستعملة كب القديمة مثل الاجانب، كب القديمة خذ جديدة. تماما. هلا انا بدي اخذ قطعه، بدي اخذ قصة او رفراف او باب. تماما. بيطلع سعرهم بحق نص سيارة. لا هلا نحن شو سوينا؟ نحن اولا اول شيء الاسعار مدروسة، فالاسعار هي عبارة عن كانك انت موجود بكوريا، يعني انت يعني احسن ما تطلع للاسواق الخارجية. تمام. مثلا او تبعت من لبنان او تبعت من السعودية، نحن حاولنا انه نخدم هي المصلحة ولكن باسعار مدروسة جدا، واستهدفنا الموديلات العالية. وشغله ثانية، نحن هون في عندنا كادر متخصص، يعني انا اذا اجى عندي حدا بده يبدل طبون فنحن بنبدل له اياها على حسابنا. كيف يعني؟ في عندنا صواج، تماما، في عندنا صواج كادر متخصص بهذا الموضوع، بفك له القديمة، تمام، وبيركب له جديدة، وهذا كلياته ضمن ال free تبعنا. يعني كاسعار كويس و يعني قصده مشان الاسعار، قصده مشان الاسعار والبضاعه كمان اوفر واضبط، يعني او اضبط من الصيني، يعني كونها بضاعة كوريه واساسية على كانه هي كوري، كانك ادلبي. نعم ادلبي، ما نعم كوري معروفة. ايه تشرفنا. هلا نحن دائما عندنا زبون مدلل. تماما. بده يجي يقصدك زبون، بدك تعطيني عينه عن الاسعار. تماما. هلا نحن صراحة يعني غايتنا الاساسية هي خدمة الزبون. نعم. تمام. فنحن راح نحط ارباح بسيطة جدا بشكل انه يستفيد الزبون وتكون في افاده بسيطة لنا. هلا هذا السبب الرخص. تماما. على سبيل المثال مثلا كمان سيارة ال CM سيارة متواجدة ونسبتها ايضا كبيرة عندنا بالبلد. على سبيل المثال طبونتها الامامية، تمام، الكاملة 80 دولار. تمام. هي الطبون نحن عم نحكي الكامل، عم نحكي كشافات، عم نحكي شبك، عم نحكي 80 دولار بس، 80 دولار بس. تماما. وقس على ذلك الباقي الاصناف. يعني الاسعار كلها بترضي الاسعار ان شاء الله. نحن مثل ما قلت لك من المستورد الى المستهلك مباشرة. على كل حال نترك التجربة لزبايننا الكرام. اكيد. شفنا هون مثلا نحن في عندنا هدول الطبونات الامامية والطبونات الخلفية، حتى اذا بتلاحظ من كل مصنفين كل انواع السيارات، عندك هون مثلا جينيسيس، عندك الكيا، عندك هون طبونات امامية، طبونات خلفية. كذلك هون اذا بتلاحظ كافة انواع السيارات بكافة الموديلات. حتى هون اذا بتلاحظ مثلا في عندنا هون هذا الطبون الامامي مثلا جاهز مع كشافاته. نعم. جاهز اموره كاملة مثلا. نعم. تمام. هلا هون كمان هون عندنا الجيبات، هون عندنا كمان قطع كمان خدمنا السيارات التشغيلية اللي هي البورتر، الستاركس عندنا. تماما. هاي عندك هون البالاسايد مثلا، البالاسايد كمان موديل جديد 2025، كمان كل امورهم الطبونات الامامية والطبونات الخلفية، ال body كامل. هلا اليوم عم بيجي الكوري مستعمل، انت شو بتنصح انت كصواج؟ طبعا بالكوري المستعمل، لان الكوري المستعمل بيجي مثلا غطا محرك فيك بتاخذه نفس اللون على السيارة، بتطبقه بيرجع وكالة على السيارة، يعني قطعه نظيفة وكويسة بتاخذها نفس اللون ونظيفه. نعم. الضوء كذلك الامر، بيجي ضوء نظيف وكويس. الصيني مع الايام بيبرش بكحت. ما توفرت عنا قطع. تماما. قطع تبديل باسعار رخيصة من محل الجابي والعلي. هون نحن هلا عنواننا دوار الجامع، هذا هذا دوار الجامع. دوار الجامع، بنكمل على طول اتجاه الشرق، باتجاه الشرق 100 متر تقريبا. طلعت المخبز، مو طلعت المخبز، طلعت المخبز. تماما. طلعت المخبز بيجيك هون الجابي وعلي. هلا صار في سيارات كثيرة بالبلد. إيه؟ صار في عندنا اصناف 2025، 2024، ونزولا هيك ل 2015. نحن حاولنا نخدم السيارات من ال body، تمام، إيه؟ من حيث الطبونات الامامية، الطبونات الخلفية. نعم. من حيث الاغراض، اغراض السيارة كلها لحتى توصل على المحرك طبعا. وركزنا اهتمامنا على الاصناف اللي هي موجودة بالسوق، يعني الاصناف الكورية الموجودة موجودة بالسوق، ان كانت جيبات وان كانت سياحي. يعني عندك من 2012 13 لل 2025 قطع السيارات اللي اصناف عندك مثلا جيبات، عندك سورينتو، CM، DM، تمام، بالاسايد، عندك ال TM. بيع مفرق هون. تماما، هلا بيع مفرق طبعا، بيع مفرق. ولكن انت اذا هلا شفت الاسعار وشفت الناس اللي عم تشتري وبتاخذ تعطي او سمعتنا بالصناعة هون، بيقول لك اسعار جملة. نعم. يعني مثل ما قلت لك، احسن ما تطلع مثلا شمال لفوق او تطلع تجيب القطعة من لبنان. حلو هون بالحديث اللي عم نحكيه انه اهم شيء الاسعار، اسعار مناسبة للجميع. يعني مشان ما تتكلف وتسافر لمناطق ثانية، بحماس صار عندك اسعار مدروسة ومحسوبه على مسؤوليته. اكيد اكيد اكيد. ما بنفوت هلا هون على في عندنا الاضويه كمان، مخدمين الاضويه بكافة انواعها. عندك الاضويه اللي العادية، عندنا الاضويه اللي مزوده بزينون، وعندنا الاضويه ال LED. تمام. نعم. بكافة الانواع. عندنا هون مثلا ستوبات الاضويه الخلفية كلياتها كمان مجهزينها بكل السنوات. هون عندنا كمان كشافات، الكشافات كذلك الامر بكل الاصناف والموديلات. كذلك في عندنا اغطيه المحرك، يعني فينك تقول تخديم body كامل للسيارة. هون اذا بتلاحظ في عندنا اضويه اصناف عالية الموديل. حتى نحن هون هلا كل الاصناف اللي عندنا نحن كوريه حصرا. تمام، كوريه حصرا. حتى اذا بتلاحظ نظافة القطع يعني اساسي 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 وكالي وكالي، يعني ما في شيء صيني تماما. لا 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 لا، صيني ما مدخل عنا هون. ومثل ما قلت لك كل الانواع، في عندنا العادي، في عندنا الزينون، في عندنا ال LED، معك من 2025 لحتى توصل لل 2010. هون عندنا اغطيه المحرك، وفي عندنا الطبونات الخلفية بالنسبة للجيبات، كشافات. تمام. والمرايا كذلك الامر، حتى المرايا لها اشارة من دون اشارة، كهرباء، قابله للطي. تمام. كل انواع المرايا اللي خاصة بالسيارات الحديثة اللي هلا فاتت لعنا على البلد. هلا هون نحن بهي الكاميرات مبينة انه هون في عندنا نحن المستودع. تمام. المستودع فيه توسيعه، يعني تشكيله اوسع. تمام. مخدمه كمان مثل ما قلت لك كل انواع السيارات. هلا بدنا نطلع على المستودع body كامل. هلا بنطلع على المستودع بنشوف ان شاء الله. خلينا نطلع نشوف. موجود عندنا حاملات انوار فاضية ومليانة مع راديتيراتها وبدون راديتيراتها. موجود عندنا طبابين، سياحي، سيدان، من 2010 11 لحتى 2025. موجود عندنا كل انواع طبابين، كل انواع السيارات. هلا نحن على سبيل المثال عندنا هذا كشاف ال palliside. هذا ال palliside مثلا اصنافه من 23 24 25. هذا اذا بتاخذه لقطة ابو عمر هون بيركب على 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 هي، ايوه تماما هون بيركب. هذا الكشاف من الاصناف الحديثة، يعني نحن بنحكي palliside فبنحكي يعني 23 24 22 فما فوق. موجود عندنا طوابين توسان، K5، الانترا، i40، i30، سانتافي، CM، DM، ماكس كروز، TM، جينيسيس، اوبتيما، كل ما كل شيء بتحتاجه موجود. موجود عندنا عارضات، موجود عندنا طبونات امامية كاملة، موجود عندنا كمان رفاريف، كل انواع السيارات، انارة، اضويه، كلها وكالة، شغل كوريا مع قصات كلها. السلام عليكم. السلام، الله يعطيك العافية. بدي شبك اوبتيما الامامي 2020. 2020 هلا موجود في، بدك تبع اللون نقله؟ ايوه له نقل، له مخطط. هلا هذا حقه $55. $55. كارمن فيه اذا بتحب، ما في مشكلة يعني على 50. خلص. ان شاء الله. ورجيني، ممكن تورجيني اياه بس اذا موجود عندك؟ خلونا شبك الاوبتيما.